ويلي، هذا مبين عنده اجبان طيبة ولبن والسوالف. دخل اروح اكل لي كم وحده واقفص عليه. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا اهلا وسهلا، بين عليك التعب. اي والله اخوي، العمال بعدهم هنا يشتغلون براس فيزر. اخوي، تقول لي عندك اجبان، البان؟ ها شوفنا، ذوقنا شيء. كل شيء عندي، عندي جبن، زبد، لبن، لبن اربيل، لبن مدخن، لبن ناشف، عندي دهن حر، عندي قيمر درجه اولى راقي كلش، وعندي جبن دخل اذوقك اياه، هذا المزرف بشرط مال توم جيري.